والسلام عليكم الناس العزاز، صباحكم مبروك. بغيت غير نعرف شفت شي ناس قلال من هاد الجهة ديال سوس التيميزار، واش نتوما البلاد ولات بحال الكحطه صاحبي، كتشبه المريخ. بغيت غير نعرف اشنو باقي كديروا تما، وراه الناس تيخويو، راه بحال دوك البلدان تيخويوهم الناس، وخليو الناس يخدموا ديال المعادن صاحبي. ديروا علقاله، ديروا العصا في الرويطه، راه حشومه عليكم. خليو الناس تخدم صاحبي وخويو دوك البلاد، راه عطا الله صاحبي فين يمشي بنادم. والبلاد كتشبه المريخ صاحبي، ما بقات فيها لا شجره، ما بقات فيها حتى شي حاجه. ما عرفت شنو باقيين حاضيين تما خويا. كتجمعوا وكتمشيو كديروا اجتماعات باش تعرقلوا الشركات الكبار اللي باغيين يخدموا، وحشومه عليكم. وتخويو ديك البلاد اصاحبي، شنو عطاتنا؟ راه سنين، شنو عطات لجدودنا بعدا باش تعطيه لينا حنا ندافعوا عليها؟ الله يهديكم. تحياتي لكم، هذا message للناس سوس.